يا ولد، ان شاء الله بس ارجع كلكم معزومين على عرسي، ماشي عمري؟ هلا اقول فرحان وعندك واهس. يا معود ملحق على الضيم. يا ضيم تحكي علي يا معود. ولك اني بكل صلاتي ادعي بس كون اخذ البنية اللي احبها. لو الله يكون يرزقني الشهادة، لو الله يرزقني البنية اللي احبها. الله يتمم لك على خير ان شاء الله. بعد قلبه حسوني، لحد الان الوالدة ما اتصلت وانا منتظر اتصالها على مود فرحه عمري، خلنا نشوفها. هاي يمه، شنو اليوم ما اتصلت علي؟ مو قلت لك ردي لي خبر بسرعة؟ شنو يمه بشرين، ايش قال لك خالي؟ والله يمه ما ادري ايش اقول لك، خالك يقول ما انطيه لين ابو وطن خاف يستشهد وبنتي تترمل. هذا شرنا وياي وحيدتي وهي بعدها صغيرة. ايش قال لك؟ يمه لا تضوج ولا تنقهر، ولو يمه اليوم خالك كسر قلبي بهذا حكي، بس نقول الله كريم، ان شاء الله ترجع بالسلامة. شباب قناص مجهول، دير بالكم. قناص مجهول، انبطاح. ابو وطن انبطح، انبطح ابو وطن، ابو وطن، ابو وطن، ابو وطن. لو الله يكون يرزقني الشهادة،